العصير أكبر حصاي الجهدي ومشروعي، راس طعسن عن سمومه ماني بمتذري، تمتحني بأكثر أيامي وطول أسبوعي، الهجوس الليل يا عم الظلام تسري، خوف يلحقني عتب معارفي وربوعي، يبتعد في مظهر شاين وخلق شري، يتلذذ في خلاي ومع ضماي وجوعي، الطبيعة لو توتني ما تبيح سري، السموم امضى بوجهي والوسادة كوعي، والحزن بأطراف نظرة العيون يوري، رجلي وطيها على الرمضة وجوف ضلوعي كان يسمع يبري حالي بصوت المري.